هل نقدر كلنا نتفق إن الخبر الكويس يجي معاه الخير والرزق، وإن الخبر الوحش يجي معاه الشر والضيق؟ وهل نقدر كلنا نتفق إن الخير اللي بنتمناه هو مصدر النعم والمنح، وإن الشر اللي بنخاف منه هو مصدر المحن والابتلاءات؟ هو إحنا فعلا نعرف إيه الخير وإيه الشر؟ أنا رحاب أسامة وبرحب بيكم في حلقة جديدة من دير تو دير. خليني أحكي لكم حكاية. كان في مزارع حكيم عايش في قرية بسيطة وعنده حصان. في يوم من الأيام الحصان كسب سباق كبير. الناس كلها في القرية جت تبارك وتهني، مبروك حصانك فاز وبقى أشهر حصان في المنطقة. لكن رد المزارع كان غريب، قال بهدوء: ومين يعرف إذا كان ده خير ولا شر؟ الناس استغربت، إزاي ده حصانك كسب؟ المفروض تفرح وتحتفل. لكن المزارع ابتسم وسكت. مرت الأيام والحصان بقى مشهور. وفي يوم صحي المزارع وما لقاش الحصان. اللصوص سرقوه، الجيران جم يواسوه. يا خسارة، ده كان مصدر رزقك. المزارع رد بنفس الجملة: ومين يعرف إذا كان ده خير ولا شر؟ الناس استغربت أكتر، إزاي سرقة حصانك ممكن تكون خير؟ وبعد أيام صحي المزارع ولقى الحصان واقف قدام البيت، لكن المرة دي مش لوحده، معاه مجموعة من الخيول البرية. الناس جريت تبارك وتهني، مش بس حصانك رجع، ده بقى عندك خيول كتير. المزارع رد بهدوء: ومين يعرف إذا كان ده خير ولا شر؟ الناس بدأت تتضايق وقالوا في بالهم يمكن خايف من الحسد. بعد فترة ابن المزارع حاول يروض واحد من الخيول البرية، لكن وقع ورجله اتكسرت. الجيران جم يواسوه: يا خسارة، ابنك اتصاب. المزارع رد بنفس الهدوء: ومين يعرف إذا كان ده خير ولا شر؟ مرت الأيام وفجأة بدأت الحرب. الجنود دخلوا القرية يجندوا كل الشباب، لكن ابن المزارع ما خدوهوش لأن رجله مكسورة. المرة دي الجيران ما جوش يباركوا وما جوش يواسوا، بصوا لبعض وقالوا: ومين يعرف إذا كان ده خير ولا شر؟ خليني أسألك سؤال، أنت شايف نفسك مين في القصة دي؟ المزارع ولا الجيران؟ هل في موقف في حياتك حكمت عليه بسرعة وقلت ده شر أو ده خير؟ موقف في حياتك كنت شايفه خسارة وبعد فترة اكتشفت إنه كان بداية خير؟ أو العكس، موقف كنت متأكد إنه نجاح كبير وبداية الخير كتير، لكن بعد فترة اكتشفت إنه فتح باب لتحديات جديدة ما كنتش شايفها. أحيانا لما حاجة بتحصل في حياتنا بنحب نحط اسم بسرعة، لكن السؤال: هل الموقف نفسه هو اللي خير أو شر، ولا نظرتنا ليه؟ التفسير اللي إحنا بنحطه، القصة اللي عقلنا بيكتبها ويصدقها، خصوصا لو الموقف كان خارج دايرة تحكمنا وسيطرتنا، زي اللي حصل مع المزارع. ساعتها تفسيرك للموقف ممكن يكون أقوى وأثره أكبر بكتير من الموقف نفسه. لما تقول لنفسك دي كارثة، مستقبلي انتهى، دي فرصة العمر، لو الفرصة دي ضاعت أنا ضعت. الكلام ده اللي بنقوله لنفسنا مش مجرد كلام، الكلام ده بيشكل أفكارنا ومشاعرنا وأفعالنا. الغريب إن نفس الموقف ممكن يحصل لأكتر من شخص، وكل واحد يشوفه بطريقة مختلفة. رؤيتنا وتفسيرنا للموقف هو اللي ممكن يدعمنا ويخلينا نكمل، وممكن يوقفنا ويحبطنا. علشان كده المواقف مش لازم نصنفها فورا، وبدل ما نسأل ليه ده حصل، ممكن نسأل ايه اللي ممكن اتعلمه من التجربة دي، وايه اللي ممكن اعمله افضل المرة الجاية. لان احيانا موقف صعب يجبرنا نغير طريقنا، وبعد فترة نكتشف ان الطريق الجديد كان افضل بكتير من الطريق اللي كنا فيه. ومن هنا ممكن اقول الفشل مش شر ومش النهاية. الفشل لو شفناه بوعي هيبقى طريق للنجاح. توماس أديسون كان ليه جملة شهيرة لما الناس قالوا له إنه فشل آلاف المرات قبل ما يخترع المصباح الكهربائي. وقتها رد وقال: أنا ما فشلتش، أنا اكتشفت 10,000 طريقة لا تعمل. أديسون ما شافش التجارب كفشل، شافها خطوات للمعرفة.
كل تجربة قربته أكتر من النجاح. والحقيقة إن إدراكنا للخير والشر مش كامل، لأننا كبشر ما عندناش القدرة نشوف الصورة كاملة. ما نعرفش الباب اللي اتفتح ده جواه إيه، ولا الباب اللي اتقفل كان مخبي وراه إيه. المواقف الصعبة مش دايما عقاب، أحيانا بتكون اختبار، وأحيانا تدريب بيجهزنا لحاجة أصعب لسه ما حصلتش، أو حماية من حاجة أسوأ كان ممكن تحصل. الخلاصة، الحياة مش دايما بتكشف المعنى في نفس اللحظة، أحيانا المعنى الحقيقي بيظهر بعد سنين. يمكن الحكمة إننا نعيش التجربة ونتعلم منها الصبر والمرونة، ومع الوقت الحياة هتكشف لنا المعنى الحقيقي. وزي ما المزارع قال: ومين يعرف إذا كان ده خير ولا شر. لو الفيديو ده فادك اعمل لايك وشاركه مع اللي حواليك، يمكن يفيدهم هم كمان.